عنوان حلقتنا النهاردة: إزاي تطور من علاقاتك الخارجية. ونحن اليوم تواجدنا في غرفة القاهرة، هذه الغرفة اللي منها تأسس اتحاد الغرف العربية. فهنبتدي من اليوم إن شاء الله يبقى فيه جزء خاص بتنمية العلاقات الاستثمارية والتجارية والاقتصادية بين البلدين. المستوى السياسي والثقافي والاجتماعي على أعلى مستوى. الآن الأوان لنا أنه نرفع الجانب الاقتصادي إلى هذيك المستويات بإذن الله. على مستوى الجانب السياسي إن شاء الله، وبإذن الله التوفيق بإذن الله، وشرفتونا ببلدكم الثاني مصر. دوت اللي احنا طلبناه، يكون في عندنا بيننا وبينهم في توفير بيانات. 63 شعبة، عندنا جميع الشعب وعندنا جميع اختلافات المهن. شايف حتى في المذكره اللي هم كاتبينها اول حاجه الحديد والصلب، الحاجات البلاستيكيه، يعني جميع المواد والمباني، الحديد والصلب وحاجات كتير يعني ان شاء الله هم طالبينها، وان شاء الله هنلبي لهم احتياجاتها ان شاء الله في اقرب زياره، وان شاء الله في تبادل تجاري بيننا وبين دوله سلطنه عمان الشقيقه ان شاء الله. بكلام بسيط كده، شايف مباراه الوداد والاهلي ازاي في افريقيا اللي جايه دي؟ تكون غرفة التجارة المغربية المصرية جسر ما بين رجال الأعمال، وخاصة المقاولات الكبرى والصغرى والمتوسطة. شكرا، وما تنساش الأهلي والوداد. استثمار الفرص الواعدة اللي بتقدمها مصر مع نتيجة كمية اتفاقيات التجارة الحرة اللي بيننا وبين التكتلات الاقتصادية. مش محتاج أن نرتب حاجة مع المصريين، لأنه العلاقات ما بين المغرب والمصريين مترتبة لوحدها. يعني هدف النهاردة أن احنا يحصل تكامل اقتصادي ما بين الدول العربية، وطبعا ما فيش شك أن الهدف أفريقيا في الفترة اللي جاية. لسه بسأل رئيس غرفة الدار البيضاء عن مباراة الأهلي والوداد. الأهلي يكسب رايح جاي إن شاء الله. وقال الوداد يكسب، بس رجع في نهاية اللقاء قال الأفضل يكسب. لا الحقيقة احنا موصيين مستر كولر، وقلنا له احنا لينا حاجة عند الوداد عايزين يجيبها لنا ان شاء الله، فمش سر ولا حاجة، ولكن انت عارف يعني انت صديق عزيز اولا، وعشرة عمر ثانيا، والاهم من ده كله ما بخبيش عليك حاجة. فاحنا هنا هنستخدم التكنولوجي في التواصل مع الاخوة في المغرب عن طريق تبادل المعلومات وعمل اونلاين ميتينجز بيننا وبينهم. مظبوط، هو الفكرة كلها هو استغلال الوقت. احنا النهاردة المعلومات هو ده اساس القوة الاقتصادية لأي دولة. بالنسبة للمغرب هي احد اهم الشركاء التجاريين لمصر، وحجم الصادرات يعني المصرية كبير مش صغير. يعني احنا من صدرنا في 2022 ب 842 مليون دولار. احنا جينا نحضر مؤتمر الدورة 49 لمؤتمر منظمة العمل العربي اللي بتعقد غالبا في القاهرة في مصر الحبيبة، بلد الضيافة والكرم. يعني كل مرة بنيجي، وكل مرة يعني بتكون حفاوة استقبال، وبتكون يعني بنسعد بلقاء إخواننا المصريين. حضراتكم شفتوا مهم جدا جدا ان المؤسسات الاقتصادية تبحث ازاي تطور من نفسها وتدعم العلاقات المصرية الخارجية.